ديالو ما تصوروش كي دايره. نتمنى الله ينال اعجابكم. سلام الناس، سلام خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال. هذا فيديو جديد ليا جيت نشارك معكم. هاد الحوته هذه كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي بنينه وراقيه وزوينه بزاف حسب الفطور. الواحد حنا دابا عينا البطبوط المسمن الفغرير كلشي كيعيا من هاد المأكولات، كيبغي ينوع ويبدل. اللي حير كيدير هاد الحوته هذه كتجي غزاله بزاف ومحشيه بالشعريه الصينيه وشعريه الارز، كتجي بنينه بزاف. كتجي على هذا الشكل هذا. انا درت في هذا المول هذا وانتم كيبقى الاختيار ولا النوع المول اللي عندكم. كتجي بعدا بنينه بزاف. ودرت معكم حتى هاد التحليه هذه ديال السحور، كتجي غزاله وراقيه كيف ما كتشوفوا. كتجي راقيه بزاف وبنينه، وان شاء الله نتمنى من الله ينالوا اعجابكم الحوته ديالي ونال اعجابكم كذلك التحليه. شو الحوته ديالنا كيفاش كتجي بنينه وزوينه على هذا الشكل هذا. انا حشيتها من الداخل معمره هذه الحوته، وهانتوما غتشوفوا ان شاء الله الطريقه ديال التحضير ديالها والمكونات اللي فيها، وكذلك التحليه حتى هي ان شاء الله. نتمنى والله ينال اعجابكم. ما تنساوش تدعموني بلي لايك، واللي جديد في القناه ديالي يدير ابوني وفعل الجرس باش يوصل جميع الجديد ديالي. وشكرا لكم بزاف، ولا يخطيكم عليا، وشكرا. وهانتم معايا شوفوا جميع الخطوات ديالنا، والله يسهل عليكم ولا يخطيكم عليا. ولي كومونتيرات شي كومونتيرات ان شاء الله يكونوا زوينين بحالكم. وهانتم معايا. بالنسبه للمقادير ديال الحوته ديالنا، كنحتاجو حوته متوسطه الحجم على هذا الشكل هذا. انا هاد الحوته خديتها البارح وغسلتها مزيان ونقيتها كيف ما كتلاحظوا. درت ليها الحامض وداكشي ودرت ليها الشرموله ديالها بالعطريه ديال الحوت اللي كاينه هنا. انا درتها هنايا، درت لها القزبر المعدنوس الحامض كيف ما كتشوفوا هنا. وقطعت هاد الشرائح على هذا الشكل هذا باش تدخل فيها ديك الحشوه ديالها، هاد التخليطه ديالها. وانا نقول لكم واحد الغلط داروا لي من الحوت ما درتوش انا، حيت طلبت قلت ليه يقطعها ليا باش نعمرها. الدري ما عرفش قطعها ليا من هنا حتى حلها من القدام. عاد قلت ليه حشومه انا بغيتها من الظهر. عاد قال لي انت راك عارف كيحلوها من الظهر. قال لي اسمحي لي لا ماشي مشكل. المهم انا هذا الغلط داروا لي من الحوت، وانتوما احسن انا قلت لكم ما ديروش مثل الغلط ديالي. نقول لهم يحلها لكم من هنا من الظهر ديالها كيف ما كتشوفوا. ولكن ماشي مشكل، ما عندنا ما نديرو، غنعمروها من هنا مره اخرى ان شاء الله. وبالنسبه للخضره اللي غادا نعمر بها، اللي غادا نزين بها اللاطه ديالي ديال الحوته، هنا خديت جوج مطيشات، جوج طماطم على هذا الشكل هذا قطعتها دوائر كيف ما كتشوفوا، جوج مطيشات متوسطه الحجم. كذلك عندي جوج حبات ديال الفلفل احمر واخضر حتى هما قطعتهم شرائح على هذا الشكل هذا. وهنا عندي بصله كذلك جوج بصلات مقطعين شرائح. وعندي هنايا الخيزو وبطاطا هما قطعتهم هكذا على دواور شرائح على هذا الشكل هذا. والبطاطا والخيزو انا ديجا درت ليهم نص سلقه. وهنا عندي الصوجه، ناخذ لها شويه ديال الصوجه باش غادي نديرها في الحشوه ديال اللي غنعمر بها هذا. وهنا عندي قليل من الزيت. وهنا عندي عصير نص كاس ديال العصير ديال الحامضه. هنا عندي حامضه كامله مقطعه شرائح للتزيين من الفوق. وهنا عندي القزبر والمعدنوس قليل منه، انا خديت هنا غير شويه لحسب انا ديجا مشرمله الحوته ديالي. وهنا عندي الشعريه ديال الارز، نتوما شوفوا الكميه اللي كتبغيو، انا اكتفيت بهذيك. وهنا عندي جوج 3 فصوص ديال الثوم بالنسبه للعطريه. هنا عندي 3 فصوص ديال الثوم، قليل من السكينجبير، قليل من الخرقوم بلدي، شويه ديال هذا القزبر اليابس، قليل من الابزار. هنا العطريه مخلطه ديال الحشوات ديال الحوت، هنا التحميره حتى هي شويه منها. وهنا عندي الكمون وشويه الملحه. هانتوما معايا نشوفوا الخطوات كاملين. اول حاجه درت بانيو، درت فيه الشعريه الصينيه ديالي ونضيف ليه الماء سخون كيف ما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا. ونخليه حتى تبقى على خاطرها، وعاد باش ما نقطعها قطع صغيره. هانتوما معايا كيف ما كتلاحظوا هنا انا خديت هاد الزلافه هادي غندير فيها جميع العطريه على هذا الشكل هذا هانتوما. وغنضيف لها كذلك هاد نص كاس ديال الحامض
ونضيف لها كذلك نرجع المعدنوس على هذا الشكل هذا، وشويه ديال الصوجه اختياريه، كانت متوفره ما كانش متوفر ماشي المشكل. وكذلك غنضيف ليها زيت الزيتون، فني ديال من بعد ما درت لها الماء سخون وصفيتها مزيان قطعتها على هذا الشكل هذا. دابا غنمشي نضيف ليها مع الطريه هداكشي على هذا الشكل هذا. ديك التخليطه اللي درت غنضيفها عليها على هذا الشكل هذا. وكذلك غنضيف ليها هذه السيرمي قطعته على هذا الشكل هذا طريفات صغار، وهنا عندي زيت الزيتون كذلك غنضيفو ليها، ونخلطوا جميع العناصر ديال الحشو ديالنا. صافي دابا غنمشيو نعمرو الحوته ديالنا. كيف ما كتلاحظوا حنا دابا هذه الحوته غادي نحلوها ونبداو نعمرو الحشوه ديالنا على هذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا نحط الحوته ديالي من فوق، ها نتوما معايا. كيف ما كتلاحظوا هنا انا خديت هذا المول هذا اللي غندير فيه الحوته ديالي والخضر. اول حاجه غندير البصله ونوزعها على هذا الشكل هذا. وهذيك الشغلونه اللي بقات ليا كما كتشوفوا هنا، ديك الشغلونه اللي بقات ليا غنضيفها من الفوق. غنضيف ليها شويه نزيدها واحد شويه زيت العود زيت الزيتون، وغنضيفها من الفوق ديالنا. انا الفران هنايا راه ديجا شعلته من الفوق لتحت، انا عندي فران الضو شعلته من الفوق ومن التحت كيف ما كتشوف. كنخويها على هذا الشكل هذا. بالنسبه للتحليه ديالنا غناخذ انا البسكويت اللي عندكم اللي متوفر عندكم. انا عندي هاد لوتيس هذا كناخذو من بيم، والبسكويت ديالو زوين اللي متوفر عندكم ماشي بشرط هذا. انا هنا عندي جوج باكيات، هذه فيها 125 غرام وهذه 125. غناخذ هذه وغنضيف ليها شي جوج ولا ثلاثه باش يكملوا لي 150 غرام باش غندير في الاول البسكويت. عاد غنزيد الاخر غنوريكم واش غندير به واحد الكريمه. اول حاجه غناخذ هذا الاول هذا غنفتحو. هذا كيجي بنين بزاف التحليه اللي غندير دابا. الا كان متوفر لكم تقدروا تاخذوه، ما كانش كتكتفيو باللي متوفر عندكم. وغنرملو مزيان. كما كتلاحظوا هنا ترمل لي البسكويت ديالي على هذا الشكل هذا. انا بغيتو على هذا القوام هذا. غناخذ هذا الاناء غنضيف ليه هذا البسكويت، وغنضيف ليه كذلك 3 المعالق ديال الزبده، ونضيف ليه كذلك 3 المعالق دايبين ديال الزبده على هذا الشكل هذا.
صافي. وغادي نغملو. بالنسبه للكريمه ديال البسكويت ديالنا كنحتاجو ليها 100 بسكويت، 100 غرام ديال البسكويت، وكنطحنوه كذلك مزيان. كنضيفو ليه 4 معالق ديال السكر ديال سنيده، وكذلك 4 المعالق ديال الحليب، ومعلقه كبيره ديال الزبده. كما كتلاحظوا معلقه كبيره ديال الزبده. صافي غنبداو نخلطو جميع العناصر. صافي من بعد ما تمزجات ليا جميع العناصر كما كتشوفوا هنا خصنا نحطو على كريمه على هذا الشكل هذا، بحال هكا. الكريمه ديالنا خصنا نحصلوها كما كتلاحظوا. هذه هي الكريمه اللي حصلنا عليها. دابا غنمشيو نوجدو الكريمه ديال القشده الطريه مع الجبن. ها نتوما معايا. كناخذ اناء كنضيف ليه كاس ديال القشده الطريه، لا كريم فريش يكون بارد. ضروري من هذا الكاس ديال الكريم فريش يكون بارد ديال القشده الطريه. غنخليه بحال هكا ونطربو الطراب. من بعد ما طلعت لينا الكريمه ديالنا غنضيفو ليها 2 معالق ديال السفانيده. علاش قلت لكم تكون بارده؟ حيت ملي تكون بارده دغيا كتسهل علينا نطلعو الكريمه ديالنا. غندير واحد شويه ديال الفانيلا كما كتلاحظوا، شويه ديال الفانيلا، وغنضيف ليها غنحرك هذا، وغنضيف ليها كذلك 100 غرام ديال الجبن طري، اي جبن، اي نوعيه ديال الجبن عندكم اللي كتفضلوا كديروه. 100 غرام ديال الجبن. انا خديت هاد الطاسه هادي كتوزن 100 غرام. نخلطو عاوتاني نضربو عاوتاني بالطراب. كيف ما كتلاحظوا هنا هذه الكريمه اللي حصلنا عليها على هذا الشكل هذا. غنمشيو نعمروها في لابوش. لا انا دابا ما عنديش نقطع ليا لابوش ديالي، غنديرها غير في هذا كما كتشوفوا، غنديرها غير في هذا حتى نعاود نشري واحد البوش اخر كما كتشوفوا. غنبدا نعمرها فيه، وغادي نخدم دابا ندريسي في الكيسان اللي غادي نديرهم ديال التقليب. ها نتوما معايا هنايا الكيسان اللي غادي ندير بهم التحليه ديال. غندير هذا البسكويت هو الاول كما كتشوفوا، وغنضيف ليه الكريمه على هذا الشكل هذا. نضيف هذه الكريمه كما كتلاحظوا، غنضيف كريمه على هذا الشكل هذا. وغنعاود ثاني ندير البسكويت من الفوق كما كتشوفوا، وغنضيف عاوتاني الكريمه طبقه كيجي روعه. هاد غنضيف عاوتاني الكريمه على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. وغنزيد انا هاد الكريمه هادي ديال الهولانا عندي هنا ديجا واخدها على هذا الشكل هذا، حيت ما عنديش هذاك لابوش اللي غيعطيني واحد الديكور ديالو زوين. انا واخدها هذه كما كتشوفوا، نديرها على هذا الشكل هذا. باش يعطيني واحد الديكور، حيت لو كان عندي هذاك لابوش الاخر غيعطي واحد الديكور زوين. وغندير شويه ديال البسكويت على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا، وتزيين من الفوق كما كتشوفوا. وغندير واحد البسكويت هكا
من الفوق كيجي هاد الديكور ديالو على هاد الشكل هذا. شفتوا كيفاش كيجي الديكور ديالو على هاد الشكل هذا. دابا غنكمل هاد الكؤوس اللي بقاو. كيف ما كتلاحظوا هنا هذا هو الشكل الاخر ديال التحليه ديالنا اللي درتها هي والحوته. كيف ما كتشوفوا الديكور ديالها كيف كيجي على هذا الشكل هذا، فيها طبقات، كتجي بنينه بزاف ان شاء الله. نتمنى الله تنال اعجابكم. هانتوما معايا باش تشوفوا حتى الطبق الاخر ديال الحوته ديالنا. كيف ما كتلاحظوا هنايا هذا هو الشكل الحوته ديالي من بعد ما خرجتها من الفرن، كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا هنايا. وهذا هو الديسير ديالنا من بعد ما كملناه، حتى هو كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي بنين وكيشهي بزاف. شتو الطبقات اللي فيه، تيجي بنين بزاف وتيجي راقي. كيف ما كتشوفوا كيجي راقي بزاف، والبنه ديالو ما تصوروش كي دايره. نتمنى الله ينال اعجابكم. هو والحوته ديالنا كيف ما كتشوفوا كيف كتجي غزاله بزاف وبنينه. شفتوا هنايا هاي طايبه الحوته ديالنا، حتى الحشوه اللي درنا فيها كتجي طيبه بحال هكا. الحشوه اللي درنا فيها زوينه حتى هي. نتمنى من الله ينال اعجابكم، وما تنساوش تدعموني بلايك، واللي جديد في القناه ديالي دير ابوني وفعل الجرس باش يوصلوا جميع الجديد ديالي. ايوا شكرا لكم بزاف وشي كومنتيرات زوينين بحالكم. انا خليت لكم الراحه، فيديو اخر ان شاء الله جديد.